بسم الله الرحمن الرحيم. توكل على الله. إذا اليوم سنستكمل دروس تانية علوم المحيط والأرض، بكالوريا تانية بكالوريا علوم المحيط والأرض. إذا الوحدة التي بدأنا من قبل هي الوحدة الخامسة لعلم المناعة. إذا بدأنا بدراسة المحور الأول المتعلق بتحديد الذاتي وغير الذاتي، أي ما نعني بمفهوم الذاتي وغير الذاتي. إذا قلنا بأن الذاتي والغير الذاتي ما هي إلا وسمات، وهذه الوسمات ما هي إلا بروتينات من خلالها يتمكن نظام المناعة من تحديد ما هو ذاتي وأيضا ما هو غير ذاتي. إذا بعد ذلك تطرقنا إلى المحور الثاني. إذا بدينا في المحور الثاني المتعلق بدراسة هذه الوسائل التي يتوفر عليها هذا الجهاز المناعي. إذا قلنا بأن هذه الوسائل فهي مجموعة من الوسائل يتم تقسيمها إلى نوعين. كاين وسائل تشكل ما يسمى بالمناعة الطبيعية، ووسائل تشكل ما يسمى بالمناعة النوعية. بالنسبة للمناعة الطبيعية هي المناعة التي يولد معها الشخص الفرد، وهي مناعة طبيعية. إذن هي عبارة عن مجموعة نشوفها، هي بدينا بالدراسة ديالها. والنوع الثاني من المناعة أو النوع الثاني من الوسائل المناعية ديال الجسم تشكل ما يسمى بالمناعة المكتسبة أو ما يسمى بالمناعة النوعية. إذا بدينا أولا بدراسة المناعة الطبيعية. إذا المناعة الطبيعية قلنا بأنها هي نوعين. إذا المناعة الطبيعية كاين ما يسمى بالحواجز. إذا شفنا الحواجز، هناك ثلاثة أنواع ديال الحواجز. إذا كاين الحواجز الميكانيكية المتمثلة في الجلد والأغشية المخاطية الهضمية والبولية التناسلية. إذا كل هذه الأغشية وهذا الجلد أيضا فهي تعتبر من الحواجز الميكانيكية، وهي تقوم بالتصدي لما هو غير ذاتي. ثم هناك بعض الوسائل، هناك أيضا وسائل عبارة عن سوائل أو إفرازات تشكل ما يسمى بالحواجز البيوكيميائية. إذا هذه الحواجز اللي هي مجموعة من الإفرازات مثل العرق، الدموع، اللعاب، المخاط الأنفي، الأنف، حمضية المعدة، أنزيمات توجد داخل الخلية تسمى بالليزوزومات. إذا كل هذه الوسائل أو كل هذه السوائل أو الإفرازات فهي تقضي على الجراثيم بإتلاف أغشيتها وتسهيل طرحها في البول، وبالتالي رفضها من طرف الجسم أو القضاء عليها من طرف الجسم. النوع الثاني من الحواجز أو الثالث من الحواجز اللي هي عبارة عن بكتيريا تعيش في الأمعاء ديالنا. هذه البكتيريا إذا تقوم بالتصدي أيضا للبكتيريات الأخرى عن طريق التنفس على مستوى مواد القيد. إذا هذا بالنسبة للنوع الأول من الوسائل المناعية الطبيعية. كما قلت بأن الوسائل المناعية تقسم إلى نوعين. إذا كاين وسائل تشكل ما يسمى بالمناعة الطبيعية، وكاين وسائل تشكل ما يسمى بالمناعة النوعية. إذا بالنسبة للمناعة الطبيعية فهي أيضا تسمى كذلك المناعة الغير نوعية. إذا حنا بدينا بدراسة هذا النوع من الوسائل اللي هي وسائل طبيعية. إذا قلنا بأن المناعة الطبيعية أو ما يسمى أيضا بالمناعة الغير نوعية فهي تنقسم أيضا إلى نوعين من الوسائل. كاين ما يسمى بالحواجز طبيعية، مواد القيد هما المواد العضوية اللي كنستهلكو حنا، كناكلو حنا. داكشي اللي كناكلو حنا كيمشي للأمعاء ديالنا. كاين هادوك الأمعاء، هادوك المواد
تستهلكها البكتيريات باش باش يوفروا الطاقة الضرورية للتكاثر ديالهم. إذا وهذوك البكتيريات تتنافس مع البكتيريات الأخرى من أجل القضاء عليه. إذا هذا واحد السؤال، هو ما نعني بمواد القيت، لي زيليمون نوتريتيف، العناصر القيت، عناصر مواد القيت. الحواجز الطبيعية، الحواجز الطبيعية لي باغيير ناتوريل هما 3 ديال الأنواع. إذا هاد الخطط راه فيها ملخص ديال سميتو ديال الدرس. إذا بالنسبة للحواجز الطبيعية اللي هي نوع من لي باغيير ناتوريل، Alors, les barrières naturelles, ce sont des éléments qui appartiennent à ce qu'on appelle l'immunité naturelle, ou bien ce qu'on appelle l'immunité innée. Deuxième accent E. المناعة الطبيعية. إذن المناعة الطبيعية جوج ديال الأنواع. إذا درسنا الحصة الماضية الحواجز، إذا قلنا بأنها هي عبارة عن الحواجز تتمثل في حواجز ميكانيكية، دي باغيير ميكانيك، دي باغيير بيوشيميك بيوكيميائية، و دي باغيير أو حواجز إيكولوجية إيكولوجيك. Les barrières biochimiques et les barrières écologiques. Alors, الحواجز الميكانيكية عندنا نوعين. كاين لابو الجلد. إذا لابو هو حاجز تمنع دخول أي عنصر أجنبي للجسم، الوسط الداخلي ديال الجسم ديالك، يعني مجرى ديال الدم. إذا لابو الجلد، ثم الأغشية المخاطية لا ميكوز، الأغشية المخاطية. الأغشية المخاطية كنعنو بها لا ميكوز من داخل ديال الجسم. طيب، إذا النوع التالي من لي باغيير هما لي باغيير بيوشيميك، سو سون دي سيكريسيون، هي عبارة عن إفرازات. سيكريسيون. هاد لي سيكريسيون كاين لو ساليف، اللعاب، كاين سيور العرق، كاين لا سوك غاستريك. السوك غاستريك، السوك غاستريك هي العصارة المعدية. ديك العصارة المعدية حتى هي إفرازات تقضي على الجراثيم. إذا الساليف كنعنيو به اللعاب، لا سيور العرق، لا سوك غاستريك العصارة الهضمية. نعم، العصارة الهضمية ماشي المعدية، العصارة الهضمية المتمثلة في دوك الإفرازات ديال المرة البنكرياس، فيهم دي زونزيم. هادوك لي زونزيم كيقومو بالقضاء على الجراثيم. Alors ce sont des lipases, des protéases, des enzymes qui détruit ou bien qui fait liser les molécules complexes, et ce qui fait que donc les microbes ils vont être aussi détruits grâce à cet arsenal enzymatique. Alors l'écologique se présente. Alors هاد الحواجز الإيكولوجية فهي تتمثل في ديك البكتيريا المتعايشة في الأمعاء ديالنا، اللي كتعيش في الأمعاء ديالنا، اللي هي إشيريشيا كولي. إذا هادو بالنسبة للحواجز. إذا الحواجز
إذا هاد الحواجز كيتولد معهم الشخص، كل شخص عنده هاد الحواجز هادو، تتولد بهاد الحواجز هادو. وهاد الحواجز فهي عندها دور في المناعة، بحيث تقوم بالتصدي للجراثيم والتصدي لكل ما هو غير ذاتي. يعني ces barrières ce sont des éléments de l'immunité qui font détruire tous les éléments étrangers par rapport au corps. Alors les éléments étrangers par rapport au corps, soit ils vont être des microbes, soit des cellules, soit des organes, ce sont tout ce qui ne fait partie pas du corps. Il appartient à ce qu'on appelle les éléments étrangers. On va voir après les éléments étrangers. لأن هادو اللي التحقوا بالفرنسي راه مازال خاصنا لو شابيتر نعاود نديرو معاهم. دابا حنا غيتبعو معنا المحور الثاني المتعلق بالوسائل المناعية. صافي. إذا هادو بالنسبة للحواجز الطبيعية. إذا الحواجز الطبيعية هي نعاودو سو سون لي باغيير ناتوريل. هاد لي باغيير ناتوريل ثلاثة ديال الأنواع. كاين لي باغيير ميكانيك، حواجز ميكانيكية، بيوكيميائية، اي الحواجز الإيكولوجية. راه كاين معنا شي وحدين بالفرنسي، داكشي خصني نبقى نهضر شوية مرة بالفرنسي. غنمشي للنوع الثاني من الحواجز، النوع الثاني من الوسائل المناعية الطبيعية. إذن هاد النوع الثاني من الوسائل المناعية الطبيعية هي وسائل تتدخل عندما يتم مدى اختراق الحواجز الطبيعية. Alors, le deuxième type des éléments de l'immunité innée ou bien l'immunité naturelle, ce sont des éléments qui interviennent lorsque l'élément étranger ou bien lorsque le microbe est franchi les barrières naturelles. إذن هذه الوسائل تتدخل عندما يتم اختراق الحواجز الطبيعية. إذن هذه الوسائل إمتى تنعرفوا بأن عندنا هذه الوسائل؟ عندما تحدث لنا واحد الظاهرة تتسمى الاستجابة الالتهابية. نجيو لهنا. الاستجابة الالتهابية بالفرنسي لا ريبونس انفلاماتوار هي واحد الظاهرة اللي تعتبر من بين الوسائل المناعية الطبيعية. وهذه الظاهرة فهي تتدخل أو تحدث عندما يتم اختراق الحواجز الطبيعية التي تم ذكرها سابقا. إذن هذه الاستجابة الالتهابية بيان سكون أبيل لا ريبونس انفلاماتوار. إذن هي استجابة التهابية تتميز بأعراض محددة. شنو هما دوك الأعراض؟ الاستجابة الالتهابية غنديرو ثانيا. إذا بالنسبة للعنوان غنديرو المحور الثاني اللي هو الوسائل المناعية. غنديرو أولا كبيرة المناعة، وسائل المناعة الطبيعية. نديرو شي ملخص ياك. إذا درنا أولا صغيرة الحواجز هضرنا عليهم. ثانيا غنديرو الاستجابة الالتهابية لا ريبونس انفلاماتوار. لا ريبونس انفلاماتوار هي الاستجابة الالتهابية. متى نعرف أن الاستجابة الالتهابية أو الوسائل الاستجابة الالتهابية هي التي تدخلت في هذه الحالة؟ هي عندما نشاهد أو عندما نلاحظ أنه ظهرت لدينا مجموعة من الأعراض المحددة اللي هي الألم، الإحمرار، الانتفاخ، وماذا؟ ارتفاع محلي في التمبيراتور، في درجة الحرارة. إذن هادو كيتسموا أعراض ماذا؟ الاستجابة
الالتهابية. إذا عندما نجد هذه الأعراض فإننا نقول بأن الوسائل ديال المتدخلة في الاستجابة الالتهابية فهي في تنشيط من أجل القضاء على المولد المضاد أو من أجل القضاء على تلك الجراثيم. إذا la réponse inflammatoire se caractérise par des symptômes suivants. Les symptômes أعراض symptômes هنا كتكتب لي symptômes symptômes. Oui, alors la douleur, الألم, la rougeur, oui, الانتفاخ, l'œdème et augmentation de la température, augmentation locale de la température. Alors هاد الأعراض هادو هما الأعراض ديال الاستجابة الالتهابية صافي. إذا لأن المناعة عامرة بزاف بالمعارف خصنا المعارف نكونو ضابطينهم. يلا دابا غنمشيو ندرسو كيفاش كتحدث هاد الاستجابة الالتهابية. دابا يلا اكتشفنا شنو هما الأعراض ديال الاستجابة الالتهابية. إذا الاستجابة الالتهابية تحدث قلنا عندما يتم اختراق الحواجز. عندنا هنا مثال تم اختراق الجلد، يعني أن هنا كاين واحد الجرح. إذا اختراق الجلد هذا سيؤدي إلى إحساس الشخص بالألم، إذا غدار عنده أعراض ديال الألم. ثم بعد ذلك إذا سيرتفع أو سيزداد السمك ديال الشعيرات الدموية في هذيك البلاصة. ازدياد السمك ديال الشعيرات الدموية في مكان الجرح سيؤدي إلى تدفق الدم بواحد الحجم كبير. تدفق الدم بواحد الحجم كبير غيعطينا، إلا كتشوف من هنا غتبان لك بأن هذيك البلاصة ولات حمراء. لماذا؟ لأن الدم ولا كيدوز بواحد الكمية كبيرة في هذيك البلاصة نتيجة ارتفاع سمك نتيجة ارتفاع قطر ديال الشعيرات الدموية. ونشوف من بعد علاش خص الدم يكون بكثرة كيدوز تماك. ثم كذلك نلاحظ هنا ماذا؟ أن الكريات البيضاء اللي شفنا سابقا، الكريات البيضاء تخرج من مجرى الدم في اتجاه ماذا؟ في اتجاه الجراثيم التي يتم ابتلاعها، ثم بعد ذلك إذن الجرح يتلائم ويشفى الشخص من هذا الجرح. طيب، الاستجابة الالتهابية فهي تتطلب تدخل ماذا؟ الكريات البيضاء. إذا من بين أهم العناصر التي تتدخل في الاستجابة الالتهابية هي الكريات البيضاء. ما هي هذه الكريات البيضاء؟ هي الكريات البيضاء التي ستتمكن فيما بعد من ابتلاع تلك الجراثيم. إذا هنا كنشوفو الابتلاع ديال الجراثيم، يعني أن الكريات البيضاء التي ستقوم بالانسلال من المجرى ديال الدم من الشعيرات الدموية، لأن اللي غتخرج من الشعيرات الدموية في اتجاه الجراثيم، هذوك الكريات البيضاء خص تكون عندها القدرة على ماذا؟ على الابتلاع. ماشي أي كرية بيضاء خصها تخرج. إذا قبل ما نشوفو حنا كيفاش كيحدث هذا الشيء خصنا نعرفو أولا أشنو هما الكريات البيضاء. إذا الكريات البيضاء هي كالتالي. إذا كيتسموا بالفرنسي لي لوكوسيت. Alors بالنسبة la réponse inflammatoire, c'est une réponse où intervient des cellules sanguines اللي هما les leucocytes. Ces leucocytes ils sont de plusieurs types. شنو هما الأنواع ديال الكريات البيضاء اللي عندنا؟ كاين ce qu'on appelle اللمفاويات les lymphocytes، كاين الوحيدات لي مونوسيت، وكاينين واحد 3 تيشكلون واحد المجموعة كيتسموا مفصصات النواة. إذا غنرجع هنا في الملخص ديالي، غادي نكتب هنا دابا كتبت الأعراض، غنرجع للسطر نكتب الاستجابة الالتهابية تتدخل فيها نقطة ترجع السطر عارضة الكريات البيضاء نقطتان. إذا بالفرنسية le rôle ديالهم هو الابتلاع.
الاستجابة الالتهابية تتدخل فيها الكريات البيضاء. إذن هذه الكريات البيضاء التي تتدخل في الاستجابة الالتهابية خصنا نعرفو بالضبط أشنو هما هاد الكريات البيضاء، لأن عندنا بزاف ديال الأنواع كما شفنا. صافي. إذن هنا شفنا شحال من نوع. واحد. إذن هادو كيتسماو لي لانفوسيت، هادو كيتسماو لي مونوسيت، عندكم نتوما بالعربية. وهاد الثلاثة هادو، هاد الثلاثة أنواع ديال الكريات البيضاء تشكل لنا واحد المجموعة من الكريات البيضاء تتسمى مفصصات النواة لي بولي نوكليي أو بيان سكون أبيل لي غرانيولوسيت محببات. صافي. شكون كيتدخل هنا؟ لي لانفوسيت لا نضربو عليها، راه هي كرية بيضاء ولكن لا علاقة لها بالاستجابة الالتهابية. الوحيدات نعم، الوحيدات هي كريات بيضاء تتدخل في الاستجابة الالتهابية. طيب. القعدة لا، القعدة كريات بيضاء لا علاقة لها بالاستجابة الالتهابية. القعدة هذه عندها علاقة نشوفو أبخي في الدرس في الشابتر 3 في المحور الثالث غنشوفو هاد القاعدة هذه. إذن هي واحد النوع من الكريات البيضاء التي يتدخل أثناء تتدخل في الحالة ديال الحساسيات. إذن وبالتالي بقاو لنا هاد الجوج. إذن عندنا ثلاثة ديال الأنواع ديال الكريات البيضاء التي لها القدرة على أو التي تجند أثناء نكتبهم. إذن تجند أثناء الاستجابة الالتهابية. إذن كاين الوحيدات، الحمضات الجمع لأن ماشي وحدة اللي كتدور في الدم، من العدلات. إذا غادي نكتبو هنا الاستجابة تتدخل فيها كريات بيضاء التي هي ماذا؟ نكتبو الكريات البيضاء الوحيدات. إذا الوحيدات لي مونوسيت، الحمضات والعدلات. إذا الحمضات كيتسماو لي زاسيدوفيل، وهادو كيتسماو لي نوتروفيل افيك او هنا افيك او نوتروفيل. وغنديرو هنا واحد اللامة، واحد لاكولاد، غنسميوهم هادو كيتسماو هاد الحمضات وهاد العدلات كيشكلوا واحد المجموعة كيتسماو لي غرانيولوسيت. غرانيولوسيت اس. صافي. إذن الاستجابة الالتهابية تتدخل فيها كريات بيضاء وغنكتبو السطر التي ماذا؟ شنو علاش كيتدخلوا؟ لأن هي التي لها القدرة على ماذا؟ على الابتلاع. صافي. إذن la réponse inflammatoire fait intervenir deux points, les leucocytes qui sont les monocytes, les granulocytes qui sont les acidophiles et les neutrophiles, qui ont le pouvoir de ingérer quoi? L'antigène. ingérer l'antigène الذي له القدرة على ابتلاع المولد المضاد. صحيح. هكاك تبين. إذا الاستجابة الالتهابية تتدخل فيها خلايا. هذه الخلايا هي خلايا تتميز أو لها قدرة الابتلاع. كريات بيضاء لها قدرة الابتلاع ce qui fait que يتم القضاء على الجراثيم. إذا كنشوفو هنا الظاهرة اللي غتحدث من بعد كتسمى البلعمة اللي شفتها في التاسعة. صافي. إذا شنو كيدير البلعمة؟ البلعمة كيديروها الوحيدات، الحمضات والقعدات. إذا هادو هما كنتو كتسميوهم في التاسعة كتسميوهم البلعميات.
إذا البلعميات كديرهم بالجمع. علاش كنديرهم بالجمع؟ لأن ماشي واحد النوع اللي عندك، ماشي واحد النوع، عندك شحال من نوع؟ واحد، جوج، ثلاثة ديال الأنواع ديال الكريات البيضاء لها القدرة على الابتلاع. الوغ كاين شي حوايج أنا مبغيتش ندخل في لي ديطاي غادي غير نخربقكم بركة. هنا هاد الثلاثة هادو هما اللي بلعميات صافي. الوغ غادي نرجع هنا، نرجع لسميتها الاستجابة الالتهابية. إذا قلنا بأن الاستجابة الالتهابية هي استجابة تتميز بأعراض تتدخل فيها كريات بيضاء. هذه الكريات البيضاء هي كريات بيضاء لها قدرة على الابتلاع. إذا انت تخرج باش تبتلع على الجرثومة، ماشي تخرج تجيب الورا تماك غير هكداك خارجة باش تدور، لا، خارجة لدور محدد اللي هو ابتلاع الجراثيم. صافي. المشكل اللي أو التساؤل اللي كيطرح هنا هو كيفاش هاد الكريات البيضاء كيدوزو دابا هما دايزين في الدم، دايزين من الدم هنا، كيفاش تيعرفو بأن راه هاد البلاصة فيها الجراثيم؟ باش كيعرفوه؟ واش عندهم العقل؟ وهنا كاين واحد التساؤل مطروح، كيف تتمكن هذه الكريات البيضاء من معرفة أن هذا المكان هنا مليء بالجراثيم؟ هكاك. إذا هنا تساؤل. وواحد الحاجة، علاش عندنا الإحمرار؟ علاش يكون عندنا الإحمرار؟ تيكون عندنا الإحمرار باش يدوز واحد الكمية ديال الدم كبيرة. ملي كدوز واحد الكمية ديال الدم كبيرة، هذا سيجعل النسبة ديال الكريات البيضاء اللي دايزة هنا كبيرة، وبالتالي سيتم تجنيد واحد العدد كبير من الكريات البيضاء التي ستتجه فيما بعد إلى مكان الجراثيم، وبالتالي يتم بعد ذلك ابتلاعها. صافي. إذا ما هي هذه العناصر التي ستمكن الكريات البيضاء من الخروج في اتجاه الجراثيم؟ إذا هذه العناصر تسمى بالوسائط الالتهابية، les médiateurs inflammatoires. Alors الوسائط الالتهابية bien ce qu'on appelle les médiateurs inflammatoires هي عبارة عن مواد. هاد المواد هادو تيفرزوهم لينا واحد النوع من الخلايا اللي هما أيضا كريات بيضاء، وهاد المواد اش كدير؟ كترد داك الغشاء ديال الأوعية الدموية كتردو رقيق لدرجة أن غير تقيسو الكرية البيضاء تتخرج منه، تقدر تقطعو. صافي. وأيضا كتسهل ماذا؟ نفاذية هذاك الجدار ديال الأوعية. هذه الزيادة في النفاذية سيجعل الكريات البيضاء تخرج منه في اتجاه الجراثيم، وبالتالي فإن هذه الوسائط الالتهابية لها دور أساسي في الاستجابة الالتهابية. وبالتالي غادي نزيدوها هنا. اش كتبت أنا هنا؟ كتبت الاستجابة الالتهابية تتدخل فيها نقطة، ما حددتش شنو تتدخل فيها كريات بيضاء، حضرنا عليهم، وغنديرو عارضة أخرى. عارضة أخرى غنديروها هنا، نجيو لهنا نكتبو عارضة أخرى. شنو هو النوع الثاني ديال العناصر التي تتدخل؟ هو ماذا؟ يتدخل ما يسمى بالوسائط الالتهابية، les médiateurs inflammatoires. صافي. ما هو دور الميدياتور انفلاماتوار؟ وما هو دور هذه الوسائط الالتهابية؟ دورها إذن الوسائط الالتهابية التي ماذا؟ التي ترفع من نفاذية جدار الأوعية، ترفع من نفاذية جدار الأوعية الدموية، وهذا ما سيجعل ماذا؟ هاد الكريات البيضاء يخرجوا. صافي. إذا ترفع من نفاذية الجدار ديال الأوعية الدموية. Alors les médiateurs inflammatoires, ils vont augmenter la perméabilité. Il augmente avec un T, il y en a بزاف ديال الأنواع. Il augmente la perméabilité des vaisseaux sanguins. Alors, augmente la perméabilité des vaisseaux sanguins.
إذا يعني أن دابا ها هو الجدار شتيه، هذا هو الشعيرة الدموية أو الكرية البيضاء، راه ميمكنش تخرج، لأن هذا بحال قلتي راه جدار مانع، واحد الجدار، هذا الجدار هذا ملي تيكونو هاد الوسائط الذهبية اش كيديرو، تيردوه رقيق لدرجة أن غير تدفعو غتقطعو وتخرج. هذه هي النفاذية. صافي، النفاذية يعني أنها يصبح هذاك الجدار سهل الاختراق من طرف الكريات البيضاء لكي تتجه نحو مكان وجود الجراثيم وتقضي عليها. صافي. إذا هادو هما الوسائط الالتهابية خصنا نكونو عارفينهم. إذا كتبنا الدور ديالهم جمعناهم كاملين لأن كلهم تقريبا عندهم نفس الدور. شتي تمدد الجدار الأوعية، زيادة النفاذية، عاوتاني حتى هذا عندو نفس الشيء، زيادة في نفاذية الأوعية الدموية. وعندنا واحد هنا غنهضرو عليه بوحدو، غنديرو ليه واحد الفقرة ديالو بوحدو اللي هو ما يسمى بعامل التكملة. دابا حنا غنهضرو على هاد الوسائط. إذا الوسائط الالتهابية التي تتدخل في الاستجابة الالتهابية هي كالتالي: les médiateurs inflammatoires qui interviennent ou bien qui sont sécrétés pendant la réponse inflammatoire sont الهستامين. إذا نكتبو هذيك الجملة ترجعو للسطر تكتبو هنا الوسائط الالتهابية المتدخلة في الاستجابة الالتهابية هي نقطتان مستعرضة: الهستامين. ونرجعو الهستامين هذا غندرسوه في الدرس ديال الحساسية. إذا الهستامين تكتب هستامين. الآخر الكينين، هكذا يتكتب كينين. الآخر البروستاغلاندين، غلاندين بالفرنسي غلاندين. وكاين عندنا سكون ابيل لو سي 3 ا اي لو سي 5 ا، يتسمى عامل التكملة. بالفرنسية كيتسمى لو كومبليمون. صافي. إذا هادو هما دوك الوسائط الالتهابية. صافي. إذا غنديرو بالنسبة للهستامين والبروستاغلاندين، هاد الجوج هادو نسيت مكتوب، هاد الجوج هادو تيتفرزو من واحد النوع من الخلايا تيتسماو الخلايا البدينة. بالفرنسية كيتسماو لي ماستوسيت. الكينين تيفرزو لينا لي بلاكيت. إذا نكتبو هنا لي بلاكيت تيفرزو لي بلاكيت هما ما يسمى بالصفيحات الدموية. صافي. وعامل التكملة فهي عبارة عن بروتينات. هذا بوحدو غنديرو ليه واحد الفقرة ديالو بوحدو. صافي. إذا هادو هما الوسائط الالتهابية. نجيبو ورقة هنا. إذا الوسائط الالتهابية المتدخلة في الاستجابة الالتهابية هي كالتالي: الهستامين، الكينين، البروستاغلاندين، وعامل التكملة سي 5 ا و سي 3 ا. إذا الهستامين والبروستاغلاندين يفرزو من طرف واحد النوع من الخلايا وواحد النوع من الكريات البيضاء كيتسماو الخلايا البدينة. شنو هما الخلايا البدينة؟ هما خلايا تيجيو من الوحيدات. إذا الوحيدات كيتحولو لماستوسيت، سيتادير لي مونوسيت. بالفرنسية لي مونوسيت تتحول فيما بعد لماستوسيت، وهاد الماستوسيت تيفرزو لينا البروستاغلاندين والهستامين الذي سيعمل على الزيادة من النفاذية ديال الأوعية الدموية، وبالتالي خروج الكريات البيضاء نحو مكان الجرح.
إذن الاستجابة الالتهابية يتدخل فيها نوعين من العناصر، عناصر خلوية المتمثلة في الكريات البيضاء، وعناصر كيميائية عبارة عن مواد اللي هي ما يسمى بالوسائط الالتهابية. إذن la réponse inflammatoire fait intervenir deux types d'éléments, des éléments cellulaires qui sont les leucocytes et des éléments biochimiques qui sont des produits synthétisés par des cellules qu'on appelle les médiateurs inflammatoires. Alors ces médiateurs inflammatoires, ils ont le rôle de augmenter la perméabilité des vaisseaux sanguins afin que les leucocytes quittent les vaisseaux sanguins vers le foyer des microbes. يعني أن الوسائط الالتهابية الاستجابة الالتهابية، إذن هذوك الوسائط التي تتدخل فيها اللي هي الهستامين، بروستاغلاندين، الكينين وعامل التكملة، فهي دورها هو السماح بانسلال الكريات البيضاء نحو مكان أو بؤرة الجراثيم، مكان الجراثيم. ثم بعد ذلك يأتي الدور ديال هذوك الكريات البيضاء لكي تقوم بالابتلاع، ونتحدث عن ظاهرة البلعمة، وهي الظاهرة الأساسية في الاستجابة الالتهابية. يعني الاستجابة الالتهابية فهي تحدث من أجل أن تحدث ظاهرة البلعمة. إذن la réponse inflammatoire, c'est une réponse ou bien qui se déroule, le phénomène essentiel de la réponse inflammatoire, c'est la phagocytose, c'est-à-dire الابتلاع ديال الجرثوم. يعني هذاك الشيء كيحدث كامل من أجل هدف واحد اللي هو ابتلاع الجرثوم. إذن هاد البلعمة اللي هي لا فاغوسيتوز، نديرو على الاس هنا، لا فاغوسيتوز البلعمة. إذا البلعمة كدوز من 3 ديال المراحل، كاين التثبيت، الابتلاع، الهضم، la fixation, l'ingestion et la digestion. Alors التثبيت، يعني كنشوفو هنا بأن هاد البلعمية ملي كنكتبو هنا فاغوسيت، هاد الفاغوسيت تقدر تكون هادي، تقدر تكون هادي، تقدر تكون هادي. صافي. إذن هاد البلعمية هادي اش كدير هاد البلعمية؟ تقوم بتثبيت، يعني كتلصق هو الأول ديك البكتيريا. إذن كيفاش كتلصقها؟ كاينين على مستوى غشاء ديال البلعميات مستقبلات غير نوعية تمكن من تثبيت البكتيريا. ثم بعد ذلك هذيك البكتيريا، شوف واش كيبان ليا هنا، بحال كتبدا تخرج لينا شي أرجل، وبيان كتخرج لنا شي امتدادات. ها هما الامتدادات، هذوك الامتدادات كيبقاو غاديين حتى كيتلاقاو مع بعضياتهم، وكتولي البكتيريا ولات لداخل بحال كتحضنها. ثم يحدث الابتلاع، فتظهر ما يسمى ب فجوة بلعمية. يعني واحد الفجوة بلعمية، واحد الخوا والداخل ديالو ديك البكتيريا. ملي كتشكل هذيك الفجوة، اش كيحدث؟ هاد الحبيبات هادو اللي كنا كنشوفوهم معاهم، شتيهم هاد الحبيبات؟ شنو هما هاد الحبيبات؟ هما عبارة عن حويصلات غنية بأنزيمات هاضمة تسمى بالليزوزومات. إذا ماذا يحدث؟ هاد الليزوزومات تلتصق بجدار ديك الفجوة وتحرر المحتوى ديالها، ثم هذاك المحتوى ديال الليزوزومات اللي هما أنزيمات الهضم تقوم بتفكيك البكتيريا. إذن عندما يتم تفكيك البكتيريا، بعد ذلك يتم إخراج الفضلات، يعني البقايا ديالها، وبالتالي فإنه يتم القضاء على الجرثوم ويشفى الجرح. إذا هذا بالنسبة للبلعمة. إذا البلعمة شحال من مرحلة فيها؟ لا فاغوسيتوز يو ديرول اون 3 إيتاب، فيها 3 ديال المراحل: التثبيت، لا فيكساسيون، الابتلاع، لانجستيون، الهضم، لا ديجستيون. غادي نكتبهم. صافي. يعني أن داك الصداع كامل اللي كيحدث في الأول، يعني دوك الوسائط الالتهابية اللي كتحفز الخروج ديال الكريات البيضاء في اتجاه مكان الجرح، فهو يحدث من أجل أن تحدث هذه الظاهرة
لأجل القضاء على الجرثوم. صافي. إذا نرجعو للصغر نكتبو نكتبو سميتها. إذا الاستجابة الالتهابية تنتهي أو تتم. الاستجابة الالتهابية تتم بحدوث ماذا؟ بحدوث ظاهرة البلعمة. إذا نكتبو la réponse inflammatoire. La réponse inflammatoire se déroule, se déroule avec le phénomène de la phagocytose. Oui, on va juste نكتبو ظاهرة البلعمة تتم عبر 3 مراحل. نقطة درجة وسطى غنديرو عارضة. مرحلة التثبيت فيكساسيون. إذا اش كيحدث في مرحلة التثبيت؟ البكتيريا دابا هي البلعمية يعني هكذا. هذه هي النواة ديال ديك البلعمية. البكتيريا هي البكتيريا كتلصقها بواسطة واحد مستقبلات تيكونو في الغشاء ديال البلعمية. إذا هذيك البكتيريا تثبت بواسطة مستقبلات غشائية غير نوعية، يعني أن المستقبلات الغشائية تلصق فيها أي نوع من البكتيريات، يعني ماشي بالضرورة البكتيريا A. كيفما كانت البكتيريا A B C D E كيفما كان نوعها فهي يمكن لها التثبيت عن طريق هذه المستقبلات الغير نوعية التي توجد على مستوى غشاء غشاء البلعميات. إذا رجعت نسطرنا مرحلة التثبيت. إذا مرحلة التثبيت تتم خلالها تثبت البكتيريا على ماذا؟ مستقبلات غير نوعية توجد في غشاء ماذا؟ البلعمية. بالفرنسي. إذا نكتبو l'étape de la fixation. Et alors, au cours d'elle se fait la fixation des bactéries sur des récepteurs non spécifiques. On va activer maintenant fixation des bactéries sur des récepteurs membranaires non spécifiques. هذه المرحلة المرحلة الأولى هي لا فيكساسيون. إذا لا فيكساسيون مرحلة التثبيت خلالها يتم تثبيت البكتيريا على مستوى مستقبلات غير نسطرو على غير نوعية نون سبيسيفيك توجد في غشاء البلعميات. إذا التثبيت خلال التثبيت مرحلة التثبيت خلالها تثبت البكتيريا على مستقبلات غير نوعية
توجد في غشاء البلعمية. المرحلة الثانية، إذا المرحلة الثانية تتسمى مرحلة الابتلاع، الانجستيون. اش كيحدث في الابتلاع؟ نشوفو هنا نوصفو اش كيحدث. إذا عندما تثبت البكتيريا اش كدير البلعمية؟ تقوم البلعمية بإرسال ما يسمى بامتدادات سيتوبلازمية. هذه الامتدادات السيتوبلازمية عندها سمية كيتسماو الأرجل الكاذبة. هاد الأرجل الكاذبة إذا بحال قلتي يديك تطلقهم هكذا ومن بعد كتبدا تجمعهم، يعني كيتلاقاو هادوك اليدين وكتولي كتشكل عندك واحد الدائرة كتسمى اش؟ فجوة بلعمية التي ستكون بها هذيك البكتيريا. إذا الابتلاع كيف يتم الابتلاع؟ يتم الابتلاع بواسطة إرسال أرجل كاذبة من طرف البلعميات. هذه الأرجل الكاذبة تحيط بالبكتيريا، وبالتالي تصبح البكتيريا داخل البلعمية، وبالتالي إذا يتم الابتلاع. عاد من بعد كتحدث المرحلة ديال الهضم. إذا أعيد بالنسبة للفرونسي. إذا l'angestion comment il se fait? Alors les phagocytes, bien la phagocyte, qu'est-ce qu'il fait de la phagocyte? Il donne des extensions, et bien il va former des extensions cytoplasmiques qu'on appelle les pseudopodes. Ces pseudopodes ils vont s'unir afin que la bactérie pour faire internaliser la bactérie à l'intérieur de la cellule de la phagocyte. Alors, je répète, alors le phagocyte, au cours de cette étape, qu'est-ce qu'il fait? Alors, il va produire ce qu'on appelle des extensions cytoplasmiques, امتدادات cytoplasmia, appelées, donc les امتدادات cytoplasmia, ils sont appelés des pseudopodes. Ces pseudopodes ils vont s'unir, ils vont s'unir, ce qui fait que on fait internaliser ou bien on fait entrer la bactérie à l'intérieur de la phagocyte. باش كتبدا هذه المرحلة تمتاز بهذوك الامتدادات السيتوبلازمية التي ستسمح بإدخال البكتيريا داخل الخلية البلعمية. إذا غادي نكتبو هنا مرحلة الابتلاع. مرحلة الابتلاع لانجستيون خلالها ترسل البلعمية امتدادات سيتوبلازمية تسمى، نكتبو لها مغير، أرجل كاذبة. كيكتبو هنا أرجل كاذبة. إذا بالفرنسي cours de cette étape la phagocyte بلعمية. Phagocyte produit bien émet des extensions cytoplasmiques dites comment? Pseudopodes. Des pseudopodes. Alors, ces pseudopodes, ترسل الأرجل الكاذبة باللغة العربية هنا التي تحيط بالبكتيريا وتدخلها داخل البلعمية. بالفرنسي أو البسودوبود، بالعربية نكملو بالعربية متبعش التي تحيط. إذا نعاود تسمى العربية، تنسيق العربية. خلالها ترسل
البلعمية. امتدادات سيتوبلازمية تسمى أرجل كاذبة التي تحيط بالبكتيريا وتدخلها داخل البلعمية. صافي، يعني نهضرنا على الابتلاع بالفرنسي. Alors on a dit que la phagocyte produit ou bien émet des extensions cytoplasmiques dites pseudopodes qui entourent qui entourent la bactérie ce qui fait qu'ils deviennent et c'est-à-dire la bactérie, il devient à l'intérieur. De la phagocyte. Ça y est. نمشيو للمرحلة 3. ها هي المرحلة 3. إذا المرحلة 3 كتسمى مرحلة الهضم. اش كيحدث في الهضم؟ راه ملي كتولي ديك لاباكتيري على الانتيريور ديال كتولي لاباكتيري داخل لافاغوسيت داخل البلعمية، هادوك الحبيبات اللي تيكونو في السيتوبلازم ماذا نسميها؟ تلك الحبيبات تسمى بالليزوزومات بالفرنسية، لي ليزوزوم راه غير تيترجمو داكشي. الوغ هاد لي ليزوزوم ما هي هاد الحبيبات؟ هي عبارة عن حويصلات بحال هكدا، بحال هاك ديال لاباكتيري. ها النواة ديال عفوا ها الفاغوسيت، ها النواة ديالها البلعمية، وعندنا هنا الفجوة، وعندنا هنا لاباكتيري كاينة لداخل شتيها. الوغ هنا كاينين في السيتوبلازم كاينين حويصلات دايرين بحال هكدا. هاد الحويصلات الداخل ديالهم راه عامرين بإنزيمات هاضمة. إذا هادوك الإنزيمات اش كيحدث لهاد ليزوزومات؟ كيجيو كلهم يلصقو لينا مع الفجوة. راه ملي كيلصقوها هما كتلصق مثلا شي وحدة هنا، اش كدير؟ تتقطع داك الغشاء اللي تيكون أو تلتحم الليزوزومات بهذا الغشاء وتفرز محتواها. المحتوى ديالها شنو هما؟ أنزيمات هاضمة. اش كيديرو الأنزيمات الهاضمة؟ تيبداو يشتتو في هاديك البكتيري، وبالتالي كتحصل في العملية ديال الهضم. صافي. إذا إلا غادي نوصفو المرحلة، اش غيحدث في هاد المرحلة؟ في هاد المرحلة ماذا يحدث؟ الليزوزومات تلتحم بالفجوة البلعمية، ثم تحرر محتواها الذي سيقوم بهضم أو تفكيك والقضاء عليها، ثم بعد ذلك البلعمية ستقوم بطرح البقايا أو طرح الفضلات ويشفى الجرح. إذا غادي نكتبو هنا الهضم الديجستيون. ديجستيون الهضم. اش كيحدث في هاد الهضم هذا؟ تلتحم الليزوزومات بالفجوة البلعمية وتحرر أو تفرز أنزيمات هاضمة تقضي على البكتيريا. صافي، ونجحت العملية. بالنسبة للفرنسي غنكتبو عندنا مصطلحات جداد. لي ليزوزوم. شنو هما ليزوزوم؟ Ce sont des vésicules cytoplasmiques composées des enzymes digestifs.
composés, des lipases, des protéases. Hein. Alors, les lysosomes, نكتبو لي ماشي وحدة، les lysosomes Y هادي les lysosomes تلتحم s'unit au phagosome. شنو الفاغوزوم؟ الفاغوزوم هي الفجوة البلعمية. فاغوزوم. شنو الفاغوزوم؟ الفاغوزوم هي هادي. إذا شنو الفاغوزوم؟ هي ديك الفجوة اللي تشكلت ليك بعد التحام دوك لي بسودوبود. يعني ديك الفجوة اللي كتشكل كتسمى فاغوزوم. الوغ هاديك الفاغوزوم هي هادي، هاديك الفاغوزوم هي هادي، هي الدائرة هادي اللي الداخل ديالها لا باكتيري. هي ديك الفجوة c'est une vacuole qui se forme après l'union des pseudopodes. Oui. Alors, les lysosomes s'unissent au phagosome et libèrent quoi? Ils libèrent des enzymes. علاش غتصور في هاد الورقة؟ علاش نخربق فيها؟ libère des enzymes. راه الفيديو كاين ياك؟ عاودوه وبداو كتبو نتوما، لأن أنا تصور في هاد الورقة. شوف كيفاش دايرة الورقة، شوف ما عندك ما تصور في هاد الورقة. الوغ ليبير، عاود الفيديو، بدا تكتب شي مرة بدا تكتب شي حاجة شوية بشوية حتى تكتب داكشي ديالك، صافي. الوغ لي lysosomes s'unissent au phagosome et libèrent des enzymes. Alors les enzymes اش غيديرو؟ ils libèrent des enzymes qui vont détruire ou bien qui vont détruire la bactérie. Voyez. La dernière étape, qu'est-ce qui va y arriver après؟ اش غيحدث من بعد القضاء على البكتيريا؟ غيقول من بعد اش كيحدث؟ ثم يتم ماذا؟ طرح البقايا. صافي، وبرا السيد وبرا الجرح. هنا ils vont détruire la bactérie puis libérer les déchets par exocytose. فرونسي خصنا نزيدو المصطلحات. par exocytose. exocytose هو الطرح par exocytose. صافي. Alors les enzymes s'unissent au phagosome et libèrent des enzymes qui vont détruire la bactérie puis libérer les déchets par exocytose. العربية. alors الهضم هي تلتحم الليزوزومات بالفجوة البلعمية وتحرر أنزيمات هاضمة تقضي على البكتيريا ثم يتم طرح البقايا. صافي. يلا غادي نمشيو دابا نكتبو ملحوظة، لأن كاين واحد الحاجة مهمة هنا. هذا الدرس ولكن كاين حالات خاصة ملحوظة. يعني ملحوظة غادي نكتبو حنا بالفرونسي نوتي بيان. الوغ الملحوظة هي كاين احتمال أن البكتيريا واخا دوك الأنزيمات ما تقدرش تقضي عليهم. يعني ديك الساعة كتكون عندك واحد البكتيريا مقاومة، يعني أن دوك الأنزيمات اللي عندك انت راه مدارو ليها والو، كتبقى مستقرة داخل البلعمية. الحالة الأولى. الحالة الثانية يعني عندما تكون تلك البكتيريا مقاومة لتلك الأنزيمات يمكن أن تتكاثر تلك البكتيريا على حساب البلعمية مما يؤدي إلى موت البلعمية وظهور
صافي. إذا عندنا جوج حالات أخرين مهضرناش عليهم. هذه الحالة النورمال، وكاينين جوج حالات أنورمال، جوج حالات غير عادية يمكن أن تحدث في نهاية البلعمة. يمكن أن تكون لدينا من جرحت انت تكون ديك البكتيريا اللي دخلت واحد البكتيريا ما تنقدروش نقضيو عليها. إذا في هذه الحالة فإن الجرح ديالك راه ما غاديش يبرى، بالعكس غيولي عندك خمج تماك الذي سيتمثل في ظهور القيح. ألوغ هنا في هذه الحالتين فإننا نقول بأن الاستجابة الالتهابية لم تنجح في القضاء على هذاك الجرثوم. إذا لم تنجح فهذا سيشكل خطرا بالنسبة للجسم. إذا عندما لا تنجح الاستجابة الالتهابية في حالة أن البكتيريا أو الجرثوم اللي دخل ليك في الجرح هو جرثوم مقاوم أو بكتيريا مقاومة، فإن الجسم ديالك يقوم بإعطاء إنذار لتحفيز مناعة من نوع آخر، يعني تحفيز المناعة النوعية. يعني بحال كنقولو للجسم ديالنا شوف راه داكشي اللي عندك ديك المناعة الطبيعية ديالك راه مقدرت لينا والو، خصنا هاد البكتيريا هادي المقاومة خصنا نصوبو ليها شي حاجة خاصة بها تقدر تقضي عليها، وبالتالي فإن الجسم سيقوم بتخصيص وسائل مناعتية خاصة لهذه البكتيريا المقاومة، وهنا نتحدث عن ما يسمى بالمناعة النوعية. يعني أن المناعة النوعية اللي غنهضرو عليها هي مناعة لا يتم تجنيدها أو استعمالها إلا في حالة فشل المناعة الطبيعية في التصدي لذلك الجرثوم. En français, alors si la phagocytose n'a pas pu éliminer le microbe ou bien la bactérie, c'est-à-dire que la bactérie est une bactérie résistante, dans ce cas, le système immunitaire il fait appel à des moyens plus spécifiques. Ces moyens forment ce qu'on appelle l'immunité spécifique. صافي؟ وهي الجزء الثاني ديال الدرس اللي هي المناعة النوعية. إذا نعاودو بعد المناعة الطبيعية. إذا المناعة الطبيعية تتبدل في جوج ديال الحوايج: الحواجز والاستجابة الالتهابية. الحواجز راه خصك تحفظهم، هضرنا عليهم: ميكانيكية، بيوكيميائية، إيكولوجية. حيد عليا داكشي، نمشيو للحاجة اللي مهمة في الاستجابة المناعتية وفيها بزاف ديال لي دوني، فيها بزاف ديال المعلومات، اللي هي الاستجابة الالتهابية اللي هي جزء من المناعة الطبيعية. إذا هذه الاستجابة الالتهابية قلنا بأنه تتدخل فيها نوعين من العناصر: عناصر خلوية اللي هي الكريات البيضاء، وليس كل الكريات البيضاء، الكريات البيضاء التي تتميز بالقدرة على الابتلاع، وراه شفناهم اللي هما الوحيدات، الحمضات، العدلات. ثم هناك عناصر كيميائية لها دور أساسي في الاستجابة الالتهابية، حيث هي التي تسمح بانسلال الكريات البيضاء، هي التي تسمح بانسلال الكريات البيضاء نحو مكان الجرثوم. هذه العناصر الكيميائية نسميها بالوسائط الالتهابية. هذه الوسائط الالتهابية خصكم نعرفوهم، ولكن عندهم واحد الدور مشترك
التأثير البيولوجي ديالهم راه باين، نتا خصك غير تعرفهم واش كيديرو. إذا اش كيديرو كامل غتقول تمدد جدار الأوعية والزيادة في النفاذية مما سيسمح بانسلال الكريات البيضاء. إذا شفنا الهستامين أنه ينتج من طرف الخلايا البادنة لماستوسيت محببات القيادات. إذا هاد القيادات غنشوفوهم من بعد. ثم الكينين، بروستاغلاندين وعامل التكملة اللي غادي ندير دابا بالتفصيل. هنا هو واحد الفقرة أبار خصنا نهضرو عليها. صايي. هاد الوسائط الالتهابية دورها هو فقط مساعدة الكريات البيضاء القادرة على الابتلاع من الخروج من مجرى الدم في اتجاه مكان الجراثيم اللي دخلوا لك أثناء الجرح. صافي. ثم بعد ذلك تأتي المرحلة الأساسية في الاستجابة الالتهابية اللي هي حدوث البلعمة. إذا هذه الظاهرة اللي هي البلعمة هي ظاهرة من ظواهر المناعة الطبيعية، لأن المناعة الطبيعية قلنا هي الحواجز الاستجابة الالتهابية. راه البلعمة هي ظاهرة من الاستجابة الالتهابية، وهي بالتالي فهي ظاهرة من ظواهر المناعة الطبيعية. إذا هذه البلعمة تتم عبر 3 مراحل: التثبيت، الابتلاع، والهضم، وهضرنا عليهم بالتفصيل. إذا بعد الهضم في أغلب الحالات فإنه يتم طرح البقايا ديال البكتيريا، وبالتالي فإننا نقول بأن البلعمة نجحت، شدت الباك. في الحالة التالية أو الثالثة اللي هي عندما تكون البكتيريا مقاومة، خصنا ندوزو للرطراباج، دورة استدراكية. إذا في حالة بكتيريا مقاومة اش كيحدث؟ هاديك البكتيريا تتقضي لك على البلعمية. هاهي دابا هادي تطول هاد الحالة، تتموت لك البكتيريا وتولي عندك في ديك البلاصة ديال الجرح ديالك قيح. هداك القيح، إذا شفتي القيح في الجرح ديالك دليل على أن الاستجابة الالتهابية فشلت. إذا فشلت فإننا سننتظر تجنيد النوع الثاني من المناعة اللي هي المناعة النوعية. نقطة. صافي. أعيد بالفرنسي. Alors on a dit que les éléments de l'immunité sont de deux types. Les éléments, bien ce qu'on appelle l'immunité innée ou bien l'immunité naturelle, المناعة الطبيعية. L'immunité naturelle est composée de deux types. كاين ce qu'on appelle les barrières naturelles, الحواجز الطبيعية، وكاين ce qu'on appelle la réponse inflammatoire. Ça y est. Alors les barrières naturelles, il faut apprendre donc les barrières. ونمشيو للحاجة اللي مهمة في المناعة، في l'immunité naturelle ou bien ce qu'on appelle l'immunité innée. على سميناها innée لأنها تتخلق معك الفطرية، المناعة الفطرية مثلا بحال هكذا، المناعة التي تولد معها. إذا هذيك الاستجابة الالتهابية لا ريبونس انفلاماتوار اللي هي c'est une réponse de l'immunité naturelle. Alors, la réponse inflammatoire, elle fait intervenir deux types d'éléments. Les éléments cellulaires qui sont les leucocytes, qui ont le pouvoir, d'ingérer les bactéries ou bien les microbes. Alors, ces leucocytes, on les appelle les phagocytes. Alors, tout leucocyte qui a le pouvoir d'ingérer les microbes, on l'appelle phagocyte. Alors, là, clique maintenant définir une phagocyte, c'est une leucocyte qui a le pouvoir d'ingérer l'antigène. Ça y est, l'antigène يعني ملي كتقول l'antigène يقدر يكون بكتيريا، يقدر يكون فيروس، يقدر يكون برودوي، يقدر يكون ماتيير ainsi de suite. Ça y est. Alors, le premier élément intervenant dans la réponse inflammatoire, ce sont les leucocytes. Alors, on a dit que les leucocytes sont de plusieurs types. Les leucocytes qui ont le pouvoir de phagocyter les antigènes ou bien phagocyter les microbes sont les monocytes et ce qu'on appelle les granulocytes et surtout les acidophiles et les neutrophiles. Alors,
Le deuxième type d'élément qui intervient dans la réponse inflammatoire sont ce qu'on appelle les médiateurs inflammatoires. Alors, les médiateurs inflammatoires sont des substances ou bien des produits chimiques qui sont synthétisés ou bien qui sont synthétisés par des cellules. Alors les médiateurs inflammatoires, ils ont tous un seul rôle, c'est quoi? C'est d'augmenter la perméabilité des vaisseaux sanguins, ce qui va faire la sortie, ou bien ce qui va faire la diapédèse, hein, des leucocytes, ou bien la diapédèse des phagocytes vers les microbes. شنو هي لا ديابيتيز؟ نسيت ما هضرش على لا ديابيتيز. لا ديابيتي بالعربيه لا ديابيتي الانسلال ديال الكريات البيضاء، بالفرنسيه كيتسمى لا ديابيتيز هكذا. الفرنسي مشكلة الفرنسي أن المصطلحات لا ديابيتيز. شنو ديابيتيز؟ هي انسلال كريات البيضاء. Alors هاد لا ديابيتيز il se fait par quoi؟ شكون اللي كيدير لنا لا ديابيتيز؟ هما دوك les éléments, ce qu'on appelle les médiateurs inflammatoires. Comment ils favorisent la diapédèse? C'est par l'augmentation de la perméabilité des vaisseaux sanguins, ce qui fait que les phagocytes quittent les vaisseaux sanguins vers le foyer des microbes. Oui. Alors, on a dit que après, qu'est-ce qui arrive lorsque les leucocytes ou bien les phagocytes quittent les vaisseaux sanguins? Ils vont ingérer le microbe, ce qui fait qu'on parle de ce qu'on appelle la phagocytose. Alors la phagocytose, elle se déroule en 3 étapes: la fixation, l'ingestion et la digestion. Alors on a parlé en détail de ces éléments, de ces étapes. Alors on passe à un autre élément. On a dit que après la digestion des microbes ou bien des bactéries, qu'est-ce qui est? Alors la cellule, il va extraire, ou bien la cellule va jeter les déchets par exocytose. Alors dans le cas général. Alors dans des cas exceptionnels, c'est-à-dire lorsque la bactérie est une bactérie, ou bien lorsque le microbe est un microbe résistant, dans ce cas-là, on va voir la mort, ou bien l'apoptose de la phagocyte, c'est-à-dire que la cellule va mourir, et ainsi on va avoir que la réponse inflammatoire n'a pas pu détruire le microbe, ce qui fait que le corps va un deuxième type d'éléments, ce sont les éléments de l'immunité spécifique. Oui, alors ملي ما تنجحش الجسم ديالنا كيعيط لدوك الوسائل المناعتية النوعية. الوغ كاين واحد الفقرة هنا مهمة غادي نهضر عليها، اللي هو واحد لو ميدياتور. واحد لو ميدياتور هضرنا عليه هنا، اللي هو ما يسمى بعامل التكملة. اشنو هو عامل التكملة؟ هو عبارة عن دي بروتيين اللي عندهم واحد الدور مهم، اللي هو الاجتذاب. شنو الاجتذاب؟ الاجتذاب يعني كيجبدهم لديك البلاصة فاش كاين البكتيري. كما قلت لكم ديك الحصة، كما قلت لكم ديك الساعة، بأن هاد لي لوكوسيت كيفاش يعرفوا بأن البكتيري كاينة هنا؟ خص شي واحد يوريهم بأن البكتيري كاينة هنا. الوغ شكون كيوري ليهم هذا الشيء هذا؟ سي لو كومبليمون. الوغ لو كومبليمون بيان سكون ابيل عامل التكملة، هي عبارة عن بروتينات. غادي نشوفهم on va faire l'action en détail. Ce sont des protéines اللي تيدورو في الدم، وهاد لي بروتيين ils s'activent، كيتنشطو عندما تيكون هناك دخول ديال شي جرثوم. هادوك تيعطيونا أجزاء بحال قلتي شي بروتين ملي تيدخل شي ميكروب تيعطينا الريحة. الوغ ملي كيعطينا الريحة، هادوك الكريات البيضاء تيقلبو على ديك الريحة، تيتبعو ديك الريحة فين جات، تيتبعو الريحة حتى توصلو للبلاصة ديال الميكروب. فهمتو في الريحة؟
بحال هكداك دابا داك لو كومبليمون تيمشي للبلاصة فاش كاينة الميكروب وتيطلق واحد الريحة وكيجيو عندنا ديك الكريات البيضاء تيشمو ديك الريحة وتيمشيو ديريكتومون للمصدر ديال الريحة وبالتالي تيمشيو ديريكتومون للبلاصة فين كاينة لا باكتيري ويقومون بابتلاعها. وبالتالي فإن عامل التكملة هو من بين العناصر الأساسية في الاستجابة الالتهابية أو ما يسمى من بين الوسائط الالتهابية الأساسية في الاستجابة الالتهابية. هاهو إذا غنشوفوهم دابا اون ديتاي. العامل ديال التكملة هو عامل التكملة كيتسمى بالفرونسي لو كومبليمون. لو كومبليمون سو سون دي بروتيين اناكتيف، هي عبارة عن بروتينات غير ناشطة أو خاملة تدور في الدم. ils sont produites par le foie كيتنتجو لينا من طرف الكبد وتيبداو يدورو في الدم. كيفاش كيدورو كيفاش تيديرو بهم شنو هو لو رول ديالهم؟ عندنا بليزيور تيب دو كومبليمون وتنشيرو ليهم بالأرقام. تناخدو الحرف الأول هو سي، تنديرو سي ان سي دو سي تخوا سي كاتر جوسكا سي فين. عندنا مجموعة ديال لي بروتيين. بالنسبة لهاد المثال اللي عندنا هنا، داك عامل التكملة عنده جوج ديال الطرق ديال التنشيط. كاين يا إما التنشيط المباشر أو التنشيط الغير مباشر. كاين سكون أبيل لا فوا التيرن و لا فوا كلاسيك باللغة الفرنسية. التنشيط المباشر اش كيحدث؟ هذاك المولد المضاد. اش كنعنيو بالمولد المضاد؟ هو كل عنصر أجنبي. وشنو هو العنصر الأجنبي بالنسبة لينا في هاد الحالة هادي اللي كنا كنهضرو عليه بزاف؟ هو مثلا الميكروب ولا بكتيري. إلا غنحيدو هاد الكلمة هادي مولد المضاد غنعوضوها باش بكتيري و بيان ميكروب. اش كيدير داك لا بكتيري ملي تيكون عندك في الدم ديالك؟ هاد زائد، اش كنعنيو بزائد؟ يعني التنشيط. كينشط لك اش من عامل التكملة؟ سي 3. هاد سي 3 أصلا هو عبارة عن بروتين فيه جوج ديال الأجزاء. كاين سي 3 أ و سي 3 بي. عندما يتم تنشيط هاد سي 3 ينشطر هاد سي 3 إلى نوعين. سي 3 أ لأن لاكتيفاسيون التنشيط ديال عامل التكملة فهو يتم بشكل تسلسلي. يعني سي 3 غينشط لك سي 4 سي 5 6 7 8 9 10 وحنا غاديين. إذا نشط لك مثلا سي 1 غيدير سي 2 كل واحد كينشط الآخر. يعني يكفي تنشط لينا ان سول، تنشط لينا واحد الكومبليمون وهداك الكومبليمون اللي تينشط ملي كيكون محفز فإنه سيقوم بتحفيز هادوك البروتينات اللي كيجيو من بعدو. مثلا بالنسبة لهنا هاد المولد المضاد التنشيط المباشر غينشط لينا سي 3. هاد سي 3 ملي كيتنشط غينتشطر إلى جزئين سي 3 أ و سي 3 بي. تبعو سي 3 أ. سي 3 اش كيدير؟ اجتذاب الكيميائي للبلعميات. هادوك لي فاغوسيت سيتادير الكريات البيضاء ملي تيخرجو تيعرفو فين يمشيو. فين غادي يمشيو؟ غيمشيو للبلاصة فين كاين داك المولد المضاد اللي هو لا باكتيري. صافي. بقى لينا واحد الجزء اللي هو سي 3 بي. فين غيمشي هاد سي 3 بي إلا تبعناه اش غيحدث؟ إذا هاد سي 3 بي تلتحم مع واحد العامل كيتسمى العامل بي وتيتشكل لنا واحد الأنزيم تيتسمى لو سي 3 كونفيرتاز. هاد لو سي 3 كونفيرتاز il va induire. إذا غادي ينشط لينا il va activer le C5. Alors C5 lorsqu'il est activé il va se diviser en deux C3 C5B et C5A. C5A اش غيدير؟ يجدي عاوتاني اش؟ البلعميات. وهذا ما سيجعل البلعميات تجتذب نحو المولد المضاد يعني نحو البكتيريا. الاجتذاب attraction. Le chimiotactisme. Le chimiotactisme بالفرنسية لو chimiotactisme c'est-à-dire اجتذاب كيميائي. لو chimiotactisme. لو chimiotactisme.
الشيميوتاكتيزم هو الاجتذاب الكيميائي. سولوني على الفرنسي. الاجتذاب الكيميائي. لو شيميوتاكتيزم إذا يتم مكتبتوهاش. الشيميوتاكتيزم هو شيميوتاكتيزم اجتذاب كيميائي. بعد ذلك عندنا هنا واحد العنصر مهم غنهضرو عليه اللي هو لو سي 5 بي. الوغ سي 5 بي اش غيدير؟ غينشط لينا سي 6 ثم سي 6 غينشط سي 7 سي 7 غينشط سي 8 سي 8 غينشط سي 9 وتيتشكل لينا واحد لو كومبلكس كيتسمى لو كومبلكس داتاك مومبرانير سي ا ام كومبلكس داتاك مومبرانير. هاد لو كومبلكس داتاك مومبرانير اش كيدير؟ تيلصق لينا في الغشاء ديال لا سيلول و بيان ديال لا بكتيري و بيان ديال لا ميكروب اللي دخل اللي حفز لينا هاد الشي هذا اللي دار لينا هاد الحريره كامله. تيلصق فيه واش كيدير فيه؟ تيدير فيه ثقوب. هادوك الثقوب ستؤدي الى ماذا؟ ستؤدي الى الانحلال ديالو وبالتالي القضاء عليه. وبالتالي فإن عامل التكمله يساهم في القضاء على الجرثوم كما تساهم البلعمة في القضاء على الجرثوم. يعني أن عامل التكملة حتى هو عنده واحد الدور في القضاء على الجرثوم. دابا البلعمة دوك لي فاغوسيت تيبتلعوه و تيهرسوه تيشتتوه تيشتتو داك الجرثوم و تيقتلوه. وعامل التكملة اش كيدير ليه؟ عامل التكملة حتى هو عنده واحد الدور آخر اللي هو أنه حتى هو تيعاون دوك البلعميات. كيفاش كيعاونهم؟ تيبدا يدير لينا ثقوب في الغشاء ديالهم. الوغ ملي كدير ثقوب في الغشاء ديالهم فإنك تتخربق ليكيليبر ديال الجرثوم وبالتالي فإن الجرثوم تيموت. صافي. الوغ هاد العامل ديال التكملة غنديرو عليه فقرة ديالو بوحدو لأن عنده جوج ديال الأدوار. الدور الأول اللي هو لو شيميوتاكتيزم الاجتذاب الكيميائي ديال الكريات البيضاء نحو مكان الجراثيم. لأن دابا الكريات البيضاء معندهمش العقل، متيعرفوش هما فين كاين الجرثوم، هما كيدورو في الدم. شكون اللي تيوريهم؟ كما قلنا هي ديك الريحة. هاديك الريحة شكون هي؟ هاديك الريحة هو دوك عامل التكملة. عامل التكملة هو تيوريهم فين كاين داكشي. اش من عامل التكملة بالضبط؟ خصكم نحافظو سي 3 ا و سي 5 ا. هاهما هاد الجوج هادو كيديرو لينا الشيميوتاكتيزم. صافي. Alors, إضافة إلى le chimiotaktisme qui est un rôle du complément, le complément joue aussi un rôle important dans dans l'élimination des microbes ou bien des bactéries. Alors, comment il se fait ceci? Il se fait par l'activation de ce qu'on appelle, ou bien la formation de ce qu'on appelle le complexe d'attaque membranaire. إذا عامل التكملة له دورين. الدور الأول هو الاجتذاب ديال الكريات البيضاء نحو بؤرة الجراثيم أو مكان الجراثيم، والدور الثاني يتمثل في المساهمة في القضاء على الجراثيم عن طريق تشكيل مركب الهجوم الغشائي اللي هو عبارة عن مجموعة من عوامل التكملة منشطة تثبت على الغشاء ديال البكتيريا أو ديال الجرثوم وبالتالي تساهم في القضاء عليه. صافي. إذا غادي نرجعو للصفحة غادي نكتبو عامل التكملة بوحدو غنهضرو عليه لأن عندو دورين أساسيين. فين مكتبهاش هنا؟ لا نكتبو هنا. نرجعو للسطر غادي نكتبو عامل التكملة الكومبليمون. عامل التكملة ونكتبو هي بروتينات غير ناشطة نكتبو خاملة يتم تنشيطها بواسطة مولد المضاد. فصيلة التنشيط يتم بشكل تسلسلي. التنشيط يتم بشكل تسلسلي.
Le complément, ce sont des protéines inactives. Ce sont des protéines inactives. Virgule, qui s'active d'une manière enchaînée. Qui s'active d'une manière enchaînée. تسلسلي كم العربية بشكل تسلسلي مما يؤدي إلى تشكل، ما نهضروش شي بالتسلسل، تشكل C3A و C5A اللذان يعملان على مدى اجتذاب البلعميات نحو المولد المضاد. وهنا بالفرنسية نكتبو بالعربية تساليو بالعربية نكتبو هي بروتينات خاملة يتم تنشيطها بواسطة المولد المضاد فاصلة. التنشيط يتم بشكل تسلسلي مما يؤدي إلى تشكل C3A و C5A اللذان يعملان على اجتذاب البلعميات نحو المولد المضاد. كما يتشكل المركب الهجوم الغشائي كام الذي يحدث ثقوب في جدار المولد أو البكتيريا مما يساهم في القضاء عليها. نعود. إذن عامل تكملة هي بروتينات خاملة يتم تنشيطها بواسطة المولد المضاد فاصلة. التنشيط يتم بشكل تسلسلي مما يؤدي إلى تشكل نديرو بحال هكذا تشكل دو بوان تيغي C3A و C5A اللذان يعملان على اجتذاب البلعميات نحو المولد المضاد. نديرو عرضة أخرى. داك التنشيط التسلسلي يؤدي إلى تشكل مركب الهجوم الغشائي. شنو المركب الهجوم الغشائي؟ تيكون فيه C6 C7 C8 C9 سي حماد C8 C6 C7 C8 C9 et 6 9. هاد الجهات هاد الربعة هادو يشكلو ليك المركب الهجوم الغشائي. شكون لي كنشطهم ليك؟ شكون لي كيخليهم ينشطو؟ المعلم هو C5B. هاديك شي ديال عبيدة الرمى، واحد هنا هذا كيضرب المقص وهادو كيشطحو. هو يساهم في القضاء عليها. نمشيو للفرونسي. قلنا الفرونسي بالنسبة قلنا ce sont des protéines inactives avec S inactif qui s'activent d'une manière enchaînée pour donner deux points avec C3A, C5A, responsables de quoi? Ils sont responsables de la chimiotactisme des phagocytes.
Deuxième tiré, formation du complexe CAM. Donc, le complexe CAM, hein, détruire les bactéries. Oui. غادي نتوقفو هنا حتى الحصة المقبلة ونديرو المنع النوعية طويل شوية. صافي الحصة المقبلة ونكملو. شكرا على المتابعة، إلى الحصة المقبلة. وإلا كاين شي سؤال كتبوه، مازال ما نهزنا. السلام عليكم.